الفراش غيجيني اليوم لهاد ال séjour هذا وهاد السدادر. صافي اختي دوزو معايا الحرب والقتال غنبدلهم. وكنت البنات مخلوعه بالاثمنه اللي كنجيب معلم وكيقول لي، كنقول حتى من بعد حقاش عندي اولويات. ولكن فاش خدمت مع عبد الله الصراحة الاتقان، الكلمة، ال qualité ديال العود، زائد الثمن جد مناسب. شوفوا تبارك الله الخدمة كيفاش دايرة، غنشارك معكم كلشي. درت ال rangement الفوطويات بثلاثة، انا عندي هاد البلاصة كبيرة يعني واخا séjour درتو قدام الصالون، بحال صالون صغير قدام صالون كبير. ودرت هاد توشلاش هادي صنيديقه باش بحال هكا ندير الصلايه زويف ديال الصلاة اللبيسه، اولا تقدروا نتوما تستافدوا منها بحاجة اخرى. شوفوا تبارك الله ال finition كيفاش داير، العود كتوقفي عليه كيوريك شنو كيخدم لك. الصراحة ما عمرني ما تلاقيت مع شي معلم بحال ما هكا. انا فايته خادمه عندو الناموسيه ودابا خدم ليا ال séjour. شوفوا زعمت على هاد اللون، ولكن قلت علاش ما نديروش، ما عنديش وليدات صغار اللي وسخوا ليا، هكا نستافد منه، كيعطي يعني الاضاءة وكيعطي اتساع. ال finition كيف قلت لكم ما نذاكروش عليه، الخدمة زوينة ما لقيت حتى شي مشكل. باقي لي اختي غير الزريبيه والطابله بشوية بشوية. ودابا اختي هكا كان وبحال هكا اختي ولا. شوفوا تبارك الله تبدلات الدار كاملة كيف قلت لك. باقي ليا باغا ناخذ شحال من حاجة واكيد غنشاركها معكم. ما نسينش واحد القليل بلا عجبك.